انا هتكلم عن الدومستيك فايلنس. دومستيك فايلنس هي شكل من اشكال الابيوز، لكن بتبقى غالبا في الناس الكبار. الابيوزر غالبا بيكون ميل، والميل ده بيتصف ان عنده لو سيلف استيم، يعني ما عندوش ثقة في نفسه، ما بيعرفش يكنترول الانجر، وكمان ممكن يكون عنده history of substance abuse، بياخد حاجة، بيتعاطى حاجة. طب الفيكتيم غالبا بيكون related للابيوزر. ازاي؟ بيكون فيه financial dependence، يعني زي ما يكون مثلا اهله او ده يكون زوجها financial، وكمان ممكن يكون emotional، زي مثلا يكون البوي فريند بتاع emotional dependence. ديت هي الموست كومن كوز اوف انجري في الفيميل في يونايتد ستيت. يعني يونايتد ستيت لو لقيت فيميل عندها انجري بتبقى غالبا بسبب الدومستيك فايلنس. طب هل انت هنا بتريبورت؟ طبعا هنا بتكون السن غالبا اكبر من 18، فانت مش بتريبورت. لكن انت بتعمل ايه؟ بتعمل 3 حاجات. اول حاجه تعمل بلان، يعني خطه مع الفيكتيم ان هي تهرب من ايه؟ من الابيوزر ده. يبقى اول حاجه بتدسكس ان اسكيب بلان عشان تنشور الفيكتيم سيفتي، تتاكد من امان الفيكتيم. تاني حاجه لازم تكتب كل اللي حصل. تالت حاجه تانكارج الفيكتيم ان هو يروح هو يعمل ريبورت على الابيوزر ده. دي كده الدومستيك فايلنس. المعلومه المهمه هنا هي ان الموست كومن كوز اوف انجري ان فيميل ان يونايتد ستيت از دومستيك فايلنس.